الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، صدق الله العظيم. كلام النبيين الهداة كلامنا، وأفعال أهل الجاهلية نفعل. أيها السادة الكرام، الإسلام من عند الله لا يقبل نقصا ولا تقصيرا، لأنه موجه إلى الفطرة الإنسانية السليمة، وخالق هذه الفطرة أدرى بما يتناسب معها ويوافق على طبيعتها. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. ألا إن المسلمين الأوائل كانوا هم يمثلون الإسلام في معاملاتهم وأخلاقهم وسلوكهم، فدخل الناس في دين الله أفواجا، وملايين من المسلمين اليوم يدعون الناس إلى الإسلام فلا يستجيب لهم أحد. إن منابرهم مزخرفة، وإن ملابسهم مزينة، وإن وجوههم ناظرة، وإن أسباب حياتهم عالية، ولكنهم خواء في تمثيلهم للإسلام. وكان منبر الرسول صلى الله عليه وسلم مصنوعا من الخشب من 3 درجات، فنادى فلبت نداءه الدنيا بأسرها. فلماذا هذا التغير يا ترى؟ أيها السادة الكرام، إن الدعوة إلى الإسلام الكامل تتطلب رجالا تنعكس فيهم روح الإسلام وتتمثل فيهم أخلاق الإسلام. تتطلب هذه الدعوة منا رجالا قد ابتعدوا عن متامهم الشخصية، وابتعدوا عن استغلال الدين لقضاء مآربهم الذاتية ولحصول مناسبهم. أنها تحتاج إلى رجال يعيشون للإسلام ولأجل الإسلام قولا وعملا، ويدعون الناس إليه صدقا وإخلاصا ومنهجا وتطبيقا. إن الداعية الذي يعظ الناس قبل أن يتعظ، وإن الداعية الذي يطالب من المسلمين تمثيل الإسلام في واقع الحياة قبل أن يمثله في دنيا قلبه لهو تاجر خاسر، دعوته حرفة، وكلامه تجارة يخرج من اللسان ولا يجاوز الآذان. فقال: سأل عمر بن ذر أباه فقال: يا بني ليست الناحية كالثكلى. إن الدعاة الذين يتكلمون ولا يفعلون فقد توعدهم الله بقوله: يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون، كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. أيها الإخوة، تعالوا نستمع بقلوب واعية وآذان صاغية إلى ما قاله أحد الأساتذة الأمريكيين: إنكم لم تستطيعوا أن تنافسوا الدول الكبرى علميا أو تقنيا أو اقتصاديا أو سياسيا أو عسكريا، ولكنكم تستطيعون أن تجعلوا تلك الدول تجسوا على ركبها أمامكم بالسلام. أفيقوا من قبلتكم لقيمة هذا النور الذي تحملونه والذي تتعتس